دي مجاتي ويا تديول دايما كوشينا بيه ايش تسوي كنت لازم بدنا نقول وديك ممكن نقول فيزيتا كتاب زي بونا والله ما كيف والله لا قطامي سكت والله كما ما كان يسمون سكت من قطامي لا فكان قال شيء جديد كان جيسي بشاري تجيسي جنگل يلا انا سيفن قطام شاوي سيفن والله جيسي ما تبي سودان والله جيسي لما بايك لما بايك والله كامر اوفني كان كي دكتور مش عارفه فرنا كي غنغر سينجل استي عارفه عمليكو مش عارفه يلا جيتو لا انا قلت وين احكي كايس تافتح من كيس الفاميلي ديما ما تدش ada mana isa maushi amma si modenke lami ko si modenke kun sa silati gambi sera isera si ada berbade kegotu si kita kami TV buke dai matara na da bado tikiri ya krista no na di stage afalla man tubutu islam Betul sih justru tuannya Alfaram. Guys, dia mau family kesan lama baisa guys. Guys, lama baisa family lama baisa. Mana mau tu aja. Yo. Kenapa kau ni? Ya.